Le terrain هذاك تاع terrain rocheux، البارح رحت ليه لقيت ال terrain rocheux هذاك ça y est خلاص، donc راه ماشي في بروكاس. انا وعندي une cantine في حمام بوحجر 75% في مدرسه بوشارب، وعندي قسمين في مدرسه المجاجي عيسى مسعودي في المالح 100%، قسمين في مجاجي واد الصباح 100%. عندي ثلاثة وحدات كشف، واحدة في قدرة سعيد واد الصباح 70%، وعندنا وحدة كشف في شراير وحدة 70%، وحدة كشف في سيدي علي العربي في واد الصباح في العملية 75%. فيما يخص المجمعات المدرسية اللي بقاو، عندنا زوج مجمعات مدرسية، واحد في تمازورة اللي واجد تسيير بلدية، وعندنا مجمعين، في ثلاثة مجمعين في تمازورة في أحمد بوجمعة اللي خصوهم les BRD، خصهم la clôture وال bloc sanitaire مع l'État. هذا راهم واجد صافي. عندنا هنايا 10 comptes، هذا في تسيير بلديه. في ال lycée تاع عين الاربعاء، ال lycée تاع عين الاربعاء الاشغال جارية في ظروف حسنه 60%. كاين في ال dernière réunion تاع visioconférence مع الوزارة، قالوا لنا بلي la création تاع les lycées ولا les CEM راه تنجم تمشي حتى 31 ديسمبر. donc عين الاربعاء ربما يدخل في الحساب تاع la rentrée، اذا كان يقعد la création 31 ديسمبر 2020. السنة داروا l'exception بلي يوخروا la création، يخلوها مفتوحة حتى ديسمبر 2023. وشكرا. شكرا سيدي.